اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من عرضك your show. بعرف وقت مأخر، بس نحن ما مننام لأننا مثل الحيوانات الليلية. وعلى سيرة الحيوانات، خلونا نحكي عن البشرية. شو أسوأ شيء نحن منواجهه كبشر؟ أسوأ شيء نحن منواجهه كبشر هو دفع الضرائب. انا ليه مضطر ادفع ضرائب اصلا؟ هلا بفهم ما ندفع ضرائب كرمال يعملوا لنا مدارس ويعملوا لنا طرقات، bla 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 bla، كل هول القصص. بس انا ليه بدي ادفع لشركة الكهرباء مثلا بلبنان؟ ما الكهرباء ما عم تجي، ضو الوحيد اللي عم شوفه هو من طيزة، والدولار عم يطلع طلوع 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 طلوع، يعني ببلش 50، 60، 70، 80، 90، بلكي بيوصل على 100، بيموت موتة ربه وبنخلص. اذا هيك رح نضل مكملين كلنا يا لبنانية مني وجر، رح نبلش نرقص على التيك توك هيك، نتشخلع، ندلق صدرنا كمان ليكبوا لنا اسد. هاي نهايتنا، اسد على التيك توك، بدنا نتشخلع. هيدي كانت الحلقة، ما بعرف لوين واصلين وما بعرف ليه عم بعمل هيدي الحلقة اصلا. بس ما تنسوا تشتركوا بقناتي على اليوتيوب وتكبسوا على زر الاشتراك، من بعدها تكبسوا على زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. سكوليح ukulele، bye.